لإمتى بدك نضل تقلان علينا وما عم تحكي مع حدا ومحارب أهل البيت؟ وإذا يعني درتي وهيبة جابت لك بنت تقبرني، هاي الشغلة مو بإيدها، هذا كله شغل الله. إي والله مالك حليان إلا وإنت مبتسم مبتهج وفرحان. أوها أبو أحمد لا تعبس، أوها أم بازك قوموا البيت. لك اسكتي اسكتي سترين، الله يستر عليكي، مو وقت الزلغيط هلا. ما راح اسكت حتى تفرد وشك وتزهزه. هدية برمي عليك اليمين، ها لا تزلغطي، بكفيني هالمصيبة اللي اجتني. يوه الله يبعد عنا المصايب يا حق. يا الله بعدي اسمه بعت لك بنت مثل فلقة القمر بتقول عنا مصيبة. يوه بزمتي بزمتي تمنيت افتح قلبي وحطها فيه على قد ما لحلوة، بعدين تقبرني، هي هدية من عند الله عز وجل. ايه شبق قلبي من الهدايا، بعدين مثل ما بيقولوا هم البنات للممات، ونخلينا من العار ما بنخلى من العد بالديار. دخيلك ايه احلى من البنات ما في، وقلبهم على اهلهم اكثر من الصبيان. وبعدين تقبرني، انت صاحب دين وبتخاف من الله، وهذا اللي الله بعث لنا اياه، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. قوم تقبرني فوت على درتي. ايه والله ما انقطعت لدمعه من يوم ما عرفت انه ولدت وجابت لك البنت. هدية قلت لك تركيني بحالي، ها روحي واصلة لمناخيري، بعدين ما لي طايق اشوف وهيبة ولا لي طايق اشوف البنت اللي جابتها. بزمتي بزمتي ما راح اتركك حتى تفوت معي تجبر خاطرها بكلمتين حلوين، وحتى لو لا سمح الله بدك تطلقني. يو شرفي مساء الخير وهيبة، ابن عمي جاي يبارك لي. ايدك ابن عمي. الله يرضى عليك يا وهيبة. الا مبروك ابن عمي. ايه فهمت، بارك ما جاك يا وهيبة. الله يبارك فيك ابن عمي. بس وشي اسود لاني ما جبت لك صبي، شو بدي ساوي؟ هذا عطى رب العالمين بعدي اسمه. بسيطة، كل شي بيبعته الله منيح. شوف شوف ابن عمي ما احلاها، ان شاء الله بتربى بعزك ودلالك يا حق. شوف خدها شوفها منيح، مسيك رح يصير عمره قريب الشهر لساتك ما شفته. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يقدرني على مكافاتك يا اختي هادية. لا يا وهيبة نحن اخوات. ابن عمي انا دور ليلتي بدي اعطيه لاختي هدية لبين ما اصحى وصحصح. وشو هالكرم بقى؟ بس مو بكره لما ترجعي تصحصحي تطالبيني بالليله تبعك، ها؟